لو افترضنا أن الكرة الأرضية بحجم حبة البازيلا، فكوكب المشتري راح يكون على بعد 300 متر من كوكب الأرض، أما بلوتو فراح يكون على بعد 2.5 كيلومتر. بهذا الأسلوب البسيط بشرح بيل برايسون كل أنواع العلوم في كتابنا اليوم A Short History of Nearly Everything. كتاب اليوم للكاتب الأمريكي بيل برايسون صدر سنة 2003 وتمت ترجمته باسم تاريخ موجز لكل شيء تقريبا. مع انه الكتاب علمي، بس الغريب انه الكاتب مش عالم ولا له دخل بكل انواع العلوم. برايسون مجرد رحالة وبكتب عن رحلاته. طب شو اللي خلاه يكتب واحد من انجح الكتب العلمية؟ القصة باختصار انه لما كان بالصف الرابع اعطوه المدرسة كتاب العلوم، وكان مرسوم على غلاف الكتاب صورة للكرة الأرضية بتوضح طبقات الأرض من السطح وصورا للنواة النارية. طبعا هاي الصورة أثارت فضوله وطرحت مليون سؤال براسه. هذاك اليوم روح مستعجل على البيت وركض على غرفته وفتح الكتاب مشان يعرف الأجوبة على كل هاي الأسئلة، لكنه انصدم انه الكتاب ممل والكتاب ما جاوب ولا على أي سؤال من هاي الأسئلة. ومع تقدم برايسون بالمدرسة من صف لصف اكتشف انه كل صفوف كتبها هيك، مش بس الكتاب الصف الرابع. مشان هيك نفر من العلم وفقد اهتمامه فيه واقتنع انه العلوم مملة ومستحيل نفهمها. لكن بعد 40 سنة من الرحلات والطشات اللي كتب مجموعة كتب عنهم رجعت له نفس الأسئلة، لكن هاي المرة قرر انه يواجه خوفه ويتعلم ويثبت لحاله انه العلوم مش بهالتعقيد اللي الكل متخيله. وبالفعل ظل برايسون 3 سنوات يبحث ويقرأ ويقابل علماء في كل المجالات ويسأل ويستفسر لغاية ما قدر فعلا انه يثور على جميع الكتب التقليدية ويطلع بهذا الكتاب الأكثر من رائع اللي قدم فيه معلومات منوعة غطت مجالات علمية كثير وبتسلسل زمني واقعي للمعلومات اللي فيه. طبعا المعلومات اللي غطاها الكتاب بتبدأ من الانفجار العظيم لنشأة الكون لنشوء المجرات وظهور الحياة وتطورها مرحلة بمرحلة، وبغطي كمان علوم كثير منها الفيزياء والجيولوجي والبيولوجي والعلم الأحافير والكيمياء وعلوم كمان كثير. طبعا كل هذا الحكي بدون أي معادلة وبدون أي تعقيد أو صعوبة، وكمان كل معلومة كان يقدمها حاول إنها ما تكون مجرد سرد للمعلومات مثل الموسوعات، وإنما كان يشرح كيف العلماء اكتشفوها وبشو فادتنا وكيف راح تفيدنا في المستقبل. والحلو كمان بهذا الكتاب إنه أسلوبه ممتع وكوميدي، يعني بيكون بيشرح عن الثقوب السوداء أو عن حركة الألواح التكتونية مثلا، وفجأة بالنص بحط لك نكتة عن كاميرون دياز. في النهاية بحب أحكي إنه بيل برايسون عرف فعلا كيف يبسط العلوم لغير المختصين، وهي على فكرة مهمة مش سهلة نهائيا. فحتى ستيفن هوكينج لما حاول في كتابه المشهور A Brief History of Time ما قدر يبسط العلوم بالشكل المطلوب، يمكن لأنه ستيفن عالم بينما برايسون مش عالم، فهذا الإشي خلاه يفكر مثلنا ويطرح أسئلة مثل أسئلتنا. هذا الكتاب كنز رح ينفض الغبرة عن عقولنا ورح ينشطها مرة ثانية، ورح نرجع نسأل نفس الأسئلة اللي كنا نسألها وإحنا صغار. يا ريت إذا حدا قرأ الكتاب يحكي لنا عن رأيه بالتعليقات. بالنهاية بحب أحكي لكم الكتاب كثير حلو ومفيد، بنصحكم تقرأوه. علوم كثير. ناخذهم مرة ثانية. أوكي يا ريت. وحكى في كتابه عن ظواهر كثير عن كذا وكذا. عدهم تقدر تعدهم بإيدك مثلا ممكن. إذا بتحب. هلا خليها تحت، هي من أنواع العلوم بس مشان أما اللي فوق ما له داعي. يلا 3 2 1 جو. وغطى الكتاب أنواع علوم